سلام بنات، جيسبر كو vous allez bien. وانا رجعت لكم عاوتاني بفيديو جديده. الا باقي ما وليتش كثيرات اللي كتسولوني واش وليتي، صراحه مازال ما وصلش الوقت انني نولد. البنات اللي كيسولوني على لو تيرم ديال الولاده، لو تيرم عندي هو لو 23 مارس. لو 23 مارس خاصني نكون يعني والده. الا ما جانيش الوجع غنفتح سيزاريان، واخا ماشي هو هذا الموضوع ديال اليوم. دونك الفيديو ديال اليوم كيف ما كتشوفوا غادي نهضر لكم على بعض المشتريات اللي شريتهم بقل من 100 درهم، واللي الصراحه انا زعما عجبوني، و كيفاش نقول لكم جو سوي ساتيسفيت من هاد لي برودوي هادو. كاينين اللي ما غيكونوش متفقين معايا وغينتقدوا لو فيت انني شريت دي دوب ديال دي مارك اللي معروفين، مي علاش ما نجربوهمش وعلاش ما نتيستيوهمش طونك تو تي بوسيبل، يعني تقدر طيح في شي حاجه اللي زوينه. انا صراحه ديجا مجربه شحال من حاجه زعما دوب ديال دي مارك اللي معروفين وصدقات ليا وعجباتني، وقارنتها مع لي مارك زعما لا مارك نفسها وجاتني ما كاينش فرق بزاف. دوكو انا غنجربهم، انا غنستعملهم حيت ديجا مجربه شحال من حاجه، واللي متفقه معايا وبغات تجربهم تمشي تجربهم. اللي ما عجبهاش لو فيت انها تاخذ دي مارك دو بلي غتخاف على البشره ديالها، كنصحها انها ما تاخذهمش. دونك ما نطولش عليكم لا فيديو، غادي نهضر لكم على هاد المنتوجات هادو، وفي الاخر غادي ندير معكم اني بوكسينغ على شي منتوجات اللي ماشي اقل من 100 درهم ملي توصلت بهم من موقع اوكتولي. دونك اول حاجه بالنسبه للمنتوجات اللي قلت لكم خديت باقل من 100 درهم. اول حاجه خديت هاد الباكي هذا ديال لي فيرني ديال مارك هدى بيوتي. هذا صراحه بزاف البنات كانوا كيشوفوا لي فيرني اللي كنديرو كيسولوني انا ريفيرونس ولا انا زعما لا كولور. هما كيجيو بحال هكا الفيرني، القرعه ديالو صراحه زوينه. كيكونوا فيهم هكا هنايا لي نيميرو. هادو فيهم لو روج، كاين لو روز، كاين نوار، كاين بوردو، كاينين بزاف ديال الالوان فيها. وهادو خديت لو باكي كامل ب 80 درهم، يعني فيه 12 فيرني، يعني 12 فيرني ب 80 درهم. الصراحه انا جربتهم ما داروا لي والو، زعما زوينين كيشدوا. سي فري انا كندير لو جيل وكنديرو فوق الضفاري، مي انا ديجا قبل ما ندير لو جيل كنت كنستعمل دي فيرني زعما لي عاديين، وما عمرهم ما داروا لي شي حاجه ولا زعما اغريسيو ليا الضفار ديالي. دوكو هادو حتى هما اون بون افير. تاني حاجه خديت هاد البلاندر هذا حتى هو ديال هدى بيوتي. صراحه زوين ماشي قاصح، يعني يتخدم به في هذا الكوتي تاع الفون دو تان. هذا ديال لونتيسيرن، هذا البنات خديته ب 10 دراهم، يعني صدق ولا ما صدقش كيبقى اون بون افير صراحه. كاينين البنات اللي غيسولوني على منين خديت هذا الشيء. كاينين مالي المكياج اللي كيجيبوا هاد لي دوب هادو، والبنات اللي ساكنين في كازا كاينه في قيصريه، في قيصريه ديال الشاويه. في هذاك الشارع كاين واحد قيصريه مختصه غير بمالي المكياج اللي كيبيعوا هادشي بالجمله، يعني اللي كيبيعوا مالي لي بارفومري. انا هما اللي كنت خديت من عندهم هاد لي زارتيكل هادو. صراحه لي باكي ديالهم زعما صراحه زوينين، و تا لا كاليتي جاتني زوينه. خديت هاد لي فوسيل هادو حتى هما ديال هدى بيوتي. صراحه هادو انا لي فوسيل غنكون درتهم شي 2 المرات في حياتي كامله، مي هادو غادي نتيستيهم وغادي نبارطاجي معكم لافي ديالي عليهم. صراحه عجبوني بزاف. هادو خديتهم ب5 دراهم. خديت هاد الايلاينر هذا ديال لا مارك ايسونس. نتوما كيف ما كتعرفوا لا مارك ايسونس ديجا رخيصه، يعني ما تحتاج تاخذوا لي دوب ديالها. هاد الايلاينر خديته بشي 30 درهم وقيله ولا 40 درهم ما عقلتش، مي ما مديباسيش 40 درهم. والصراحه زوين، وتا الكريون ديالو يعني كحل وزوين بانسو ديالو. دونك هذا قلت لكم خديته ما بين 30 و 40 درهم. من بعد خديت هاد لي دوب هادو ديال لا مارك كولور باب كيف ما كتشوفوا. البنات اللي غيكونوا كيشوفوا لي ريفوندوز واللي كيشريو لي كولور باب الفغي دايرين شي 150 درهم. هادو البنات خديتهم ب 10 دراهم، وهو هذا اللي دايره انا.
لا ريفيرونس ديالو هي 15 لندن فوق. وبالنسبه لو روج لا ريفيرونس ديالو هي 19 باتونكال. هو هذا صراحه جربته وديجا استعملته البارح وبقى شاد ليا، حتى درت ليه ان ديماكيان. صراحه ما دار ليا والو، درت ان بوم ليفغ ودرته، ومن بعد ملي مسحته ادغطيت لابوش ديالي، يعني ما صراحه ما جاني دار ليه حتى شي حاجه خايبه. وانا ديجا كنت استعملت هذوك لي دوب ديال لا مارك كايلي وجاوني زوينين وما داروا ليا حتى شي حاجه. ومن بعد خديت هاد لا باليت هادي ديال تو فيس، هادي ديال الكونتور. الصراحه زوينه في شكلها وما كتفرقش بينها وبين الفغي نهائيا. هنا فيها ان ميغوار، وهنايا كاينين هاد 4 ديال لي كولور بهاد لو بانسو هذا. صراحه هاد لا باليت عجبتني بزاف وباكاجين واعر بزاف، يعني واخا ما نستعملهاش نحطها غير هكا مع لي باليت، واخا انا غادي نستعملها حيت عجبتني وزوينه. هاد لا باليت هذه خديتها ب 60 درهم. يعني الا كومبارينا هاد لي بري تاع هاد لي باليت هادو مع لي بري ديال الفغي، سي فغي الفغي راه كيبقى فغي، مي علاش لا ما نتيستيوش دي برودوي رخاص ونتيستيو دي برودوي غاليين ونكومباريو، زعما ما فيها حتى شي حاجه. انا جو سوي زعما با كونطخ هاد ليدي هادي انني نتيستي دي برودوي اخرين، وداكشي علاش كنعاودها نعاودها حيت عارفه بلي بزاف البنات ما متفقينش معايا، مي كل وحده ولا في ديالها وكل وحده ولو بودجي ديالها. و زعما الا كنتي عندك لي مويان انك تاخدي لي باليت فغي خديهم، وخا يكونوا عندك لي مويان تقدري تيستي زعما دي باليت اخرين. خديت هاد لا باليت هادي ديال هدى بيوتي، حتى هي الصراحه ما جانيش كاين فرق بينها وبين الفغي، كتجي بحال هكا في دي كولور صراحه اللي زوينين. هما لي كولور فيها اي ماشي غير بيغمونطي، زعما هانتوما يعني لا بيغمونطاسيون راه كاينه. الصراحه عجبتني هاد لا باليت بزاف وما كاينش الفرق ما بينها وما بين الفغي. هذه كنت خديتها ب 80 درهم. دونك كيف ما كتشوفوا هاد لي برودوي هادو اللي وريتكم كاملين ما واصلينش 100 درهم. من بعد من عند نفس المغازان اللي خديت من عنده هادشي اللي كله ديو، خديت هاد لو كيت هذا ديال لي بانسو ديال كايلي. الصراحه انا ما عرفتش واش كايلي مخرجين هاد لو جونغ دو بانسو باردون ولا لا، مي اون سون فوت طونكو لا بروس زوينه، يعني رطبه بزاف وزوينه. انا اصلا كان عجبني هاد لو ستيل هذا ديال لي بانسو، ما عمره ما كان عندي. الديزاين ديالها زوين، لا بروس رطبه، وفيها 1 2 3 4 5 6 7 8 فيها 10 ديال لي بانسو. هذه خديتها ب 100 درهم، يعني تستاهل الثمن صراحه. زوينين بزاف وهذا لا بروس ديالهم رطبه بزاف، يعني كنصح اي وحده بغات تاخذ دي بانسو دوب شي تاخذ هادو دايرين 100 درهم. انا ديجا عندي لي بانسو ديال ريل تكنيك لي فغي وخديت لي زيميتاسيون ديالهم، وما نكذبش عليكم ما كان حتى شي فرق لا ما بين الفغي لا ما بين لي دوب. يعني لي بانسو انا في رايي الشخصي ناخذ غير دي دوب حسن ليا، الوغ كو لما كانش غيكون الفرق ولو بري غادي يكون فوا 3 ولا فوا 4، اللهم ناخذ لي دوب. دوكو هادو عجبوني وفيهم 10 ديال لي بانسو كيف ما قلت لكم ب 100 درهم، يعني ان بري ريزونابل وزوينين، يعني كاليتي زوينه. هادشي اللي خديت في لي دوب. دابا ندوزو لا مارك فلورمار اللي خديت من عندهم هاد لونتي سيرن هذا، والصراحه زوين حتى هو كيكوفري مزيان. هذا داير شي 49 درهم، صراحه زوين، حتى الباكاجين ديالو زوين براتيك. انا كيعجبوني هاد لي زونتي سيرن هكا اللي بحال ستيلو، احسن من لي زونتي سيرن هكا الاخرين، ولو بري ديالو زوين، وكاينه لا كوفرونس حتى هي زوينه. لو ماغازان فلورمار راه ما نحتاجش نقول لكم فين كاين، راه ولا في كاع المدن ديال المغرب. اي خديت هاد لو روج ا ليفغ هذا حتى هو في هاد لا كولور اللي زوينه، ها هو ان سواتشيه لكم هنا في هاد لو بوردو هذا، صراحه زوين. لو روج ا ليفغ داير شي 59 درهم حتى هو ما مديباسيهاش،
يعني هادو دخلتهم مع هاد لي زارتيكل اقل من 100 درهم حيت حتى هما رخاص. وفلوغ مارك كيف ما كتعرفوا الاثمنه ديالهم جد مناسبه وزوينه، وتا لا كاليتي ديالهم الصراحه ما عندي ما نقول. كيف ما كتشوفوا انا كنشري بزاف من عندهم. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للمنتوجات اللي اقل من 100 درهم. الا كنتو انتريسي انني نبدا نبارطاجي معكم بحال هاد النوع ديال لي فيديو نتيستي هكا دي برودوي، الا بغيتوني نتيستي ندير زعما ان توتو ميكاب بهاد لي برودوي هادو باش زعما تشوفوا كي كيعطيو لو روندو ديالهم، انا ما عندي حتى شي مشكل. خليوها ليا في لي كومونتير وندير لكم ان توتو ميكاب بهاد لي ماكياج هادو. ودابا ندوزو الان انبوكسينغ. صراحه انا فيما كيوصلني شي انبوكسينغ كنحلو ديكو هذا قررت انني ما نحلوش تنبارطاجيه معكم في لا فيديو باش تشوفوا كيفاش كيوصلوني لي كولي. دونك انا بالنسبه لو سيت اوكتولي ما كيصيفطوش ليا هنا المغرب، حيت مالوغوزمون هاد لو سيت ما كيصيفطش المغرب، كيصيفط غير فرنسا، كيصيفط لاسبان وشي جوج بلدان اخرين. ديكو انا هاد الكولي كيصيفطوا ليا عند العائله ديالي اللي كاينين في لاسبان، وهما فاش كيكونوا نازلين كيجيبوا ليا معاهم لو كولي. دونك فاش كيوصلوني دي برودوي اوكتولي كيوصلوني في هاد لو باكي هذا. دونك نحلوه. فوالا هاد الكرتونه بالنسبه للبنات اللي غيسولوني على هاد لو سيت اوكتولي كنت ديجا هضرت لكم عليه. هاد لو سيت هذا كيصيفط غير لي يوتيوبرز باش كيتيستيو دي برودوي وكيعطيو لافي ديالهم عليه. كتختاري دي برودوي وهما كيصيفطوهم ليك باش زعما تيستيهم. مي على حساب نورمالمون فرنسا عندهم بلوس دو شوا، مي لاسبان ما كيكونش لو شوا بزاف. ديكو علاش كتشوفوني كناخذ بلوس دي برودوي كلينيك ولا دي برودوي مارك. دونك اول حاجه هو هاد لو فون دو طان هذا اللي يلاه دابا توصلت به. كيف ما كتشوفوا انا يلاه كنحل لو كولي يلاه كنكتشف معاكم، واخا ديجا عارفه شنو هما لي برودوي. هذا سي ان فون دو طان ماك اللي كيجي بحال هكا كيف ما كتشوفوا براتيك في الهزان. هذا احسن من لو فون دو طان اللي كان وصلني قبل. علاش؟ حيت الاخر ما فيه لا لا بومب لا حتى شي حاجه باش كتستعمل، كتخصك ضروري تخوي. مي هذا كيف ما كتشوفوا كتسهل في الاستعمال ديالو. بالنسبه للبنات اللي غادي يسولوني على لاطانت، هاد لاطانت هي ان سي 30 هي اللي كتجيني مع الوجه ديالي. فيها اس بي اف 30 سميتو واتر ويت. فوالا. ثاني حاجه هو هاد لو روج ا ليفر، هذا حتى هو ديال ماك. خديت هاد لا كولور هادي في الروج. صراحه الروج اصلا انا تعجبني هاد لا كولور، و لا كاليتي ديال لي روج ا ليفر ماك صراحه ما عندي ما نقول. ما كندويش غير على لي روج ا ليفر، مي لا مارك اون جينيرال فيها دي برودوي زوينين. يا لا كولور بون هادو ماشي دي دوب طبيعه الحال، ماشي دي دوب، مي راه شوفوا البنات راه واخا يكون شي حاجه دوب. انا صراحه فون دو تان ما غنزعمش ندير ان فون دو تان ايميتاسيون زعما في وجهي، مي لي برودوي الاخرين كيف ما قلت لكم برونز وشي حاجه اخرى راه غنستعملها. و ديرنييرمون بزاف الناس كيقولوا اش كتقولي ديرنييرمون، راه بلا ما كنحس كنخرج هاد ديرنييرمون لي ديرني برودوي هي هاد الماسكارا هادي حتى هي ديال ماك. صراحه الباكاجين ديالها زوين بزاف، ولو بانسو ديالها حتى هو زوين، كتجي بحال هكا. فوالا هادشي اللي توصلت به من عند لا مارك. بزاف البنات كيسولوني واش هادشي كتشريه ولا كيوصلك، كيصيفطوا لي معاهم هاد لي ساشي هادو ديال لا مارك. دونك فوالا هكا كيوصلوني لي كولي. بالنسبه للبنات اللي كيسولوني واش كلشي كيوصلني، بطبيعه الحال ماشي كلشي غادي يوصلني، ماشي كلشي غادي زعما سميتو غيصيفطوه ليا دي ماغازان ولا شي حاجه. اللي كيوصلني راه كنكتبها لكم وكنقولها لكم. بحال هاد المنتوجات اللي شريت باقل من 100 درهم شريتهم بطبيعه الحال. الحوايج اللي كنت كنوريكم شريتهم ماشي وصلوني من غير لي سيت اللي هضرت عليهم، لي سيت شينوا هادوك كيصيفطوا لك لو برودوي باش تيستيه. كاينين دي برودوي اللي وريتكم شريتهم ماشي حوايج كيوصلوني من عند لو سيت.
دابا هادشي ديال ماك وصلني من لو سيت اوكتولي، وهداك الشيء الاخر انا اللي شريته. دونك فوالا هادشي اللي كاين. كنت بغيت ندير لكم اون فيديو، وصراحه ما كرهت انكم تقترحوا عليا دي زيدي دو فيديو اللي نقدر نبوستي لكم ونبارطاجي معكم باش ما يجيكمش هادشي ديال لي اول ممل. عطيوني نتوما فكره على لي فيديو اللي بغيتوني ندير لكم. خليوها ليا في لي كومونتير ولا صيفطوها ليا في لي ريزو سوسيو ديالي. واللي باقي ما ابونيش في لاشين كنطلب منها تابونا وتتبعني في لي ريزو سوسيو وتخليو لي على لايك عجبتكم لا فيديو. وجيسبر ما نغيبش عليكم بزاف، وكنعطيكم رونديفو بروشينمون ان شاء الله. بسلامه عليكم.